السلام عليكم اعزائي المتابعين، معكم عباس الحلاق المطوري من قناة تعليم الحلاقة للمبتدئين. شباب، هواي جتني تعليقات عن الحلاقة الصفر، فان شاء الله هاي الحلقة راح اعلمكم طريقة الحلاقة الصفر. واعتذر عن التاخير، طبعا صار لي فترة لان ما عندي كاميرا، تو مشتري هالكاميرا قبل يومين جبتها، وان شاء الله هالمقطع راح ارفعه. بس نكمل شباب. هاي النوره المكان، العفو، راح اطقها ثلاث طقات او طقتين راح اطقها، وراح ابدي منها الصفر. منها راح ابلش بيه بالصفر وراح ادرجه. انتبهوا وياي. شباب، هذا الفيديو راح اسوي جزئين او ثلاث اجزاء لان شوي التصوير راح يطول عندي. نبلش بيه بالصفر على طول الراس، يعني من هاي يجي دائري. ليش وخر؟ وخر ماشي. بس واضح سداد مو؟ بس اخذ شوي ايدك هاي. سجاد من يوصل 8 دقائق قل لي. هسه بلشت بيها طقتين، هاي الماكينة واحد طقتين، هذا الماكينة واضحة، طقتين تبدي تبلش بيه منه على طول الراس. نجي ندخل النمرة الأولى، هاي النمرة الأولى ندخلها، راح وين شو اسمه لهاي الجهة، هنا راح ناخذه بالنمرة الأولى. هم تاخذ نص بالصفر ونص بالأولى. شباب انه بنستخدم النمرة الثانية، هاي النمرة الثانية هم ندخلها كلش بدون يعني ما نعليها. شباب هذا الباقي الشعر هذا راح يبقى عندي بالمقص. شباب شو راح اضيع تدريج؟ ندخل النمرة الأولى، نرجع عليها شوي نطلعها. واضحة مو سجاد؟ واضحة. طلعها شوية نضيعها على الخط. هاي هيك. لو شوي بعد نطلعها نص يعني، شوي شوي نصعد لي فوق. كثير بعد كثير. شباب يبقى عندنا هذا الخط، فاحنا بالبداية طقينا طقتين، هسه راح نطقه أربعة. هاي أربع طقات اللي شوي شوي نضيع بيه. سوينا أربع طقات نبدأ نعليها كلش. هاي علينا النمرة كلش، يعني بدون مشط بس السن. شوي شوي مثل ما علمتكم، مو قبل لا نصعدها لفوق شوي شوي نجي بيها. قد الوقت سجاد؟ دقيقة ونص. 7؟ لا ونص. نريد خلصنا الطريق بالجزء الثاني. نرجع للنمرة الأولى نضيع هذا الخط اللي صار هنا. طبعا شباب انا ما اقدر اسوي المقطع كله يعني 40 دقيقة او ساعة، لان التحميل شوية يطول. ذاك يوم 25 دقيقة حملته من 9 الصبح ل 3 بالليل، يلا وصل، يلا رفع على اليوتيوب، فكلش يتأخر. فراح اسوي منه هيك ان شاء الله اجزاء. فهسه راح ننهي هذا الجزء، وان شاء الله الجزء الثاني هم راح تشوفونه وتابعونا على الجزء الثاني.